بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رئيس الحفل الكريم والزملاء الأعزة وأساتذة البررة، إني أريد أن أتحدث أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع اذهبوا وأنتم الطلقاء. يا إخواني في الدين، كان الناس في الجاهلية يتيهون ويضلون، إنهم يئدون البنات، إنهم يحاربون ويقاتلون، إنهم قد وصلوا إلى هذا الحد كما صوره القرآن. أولئك كالأنعام بل هم أضل، إنهم نسوا خالقهم الحقيقية، خالق السماوات والأرض، فنحتوا الأحجار وجعلوها أصناما ويعبدون لها، حتى الكعبة المقدسة التي بناها إبراهيم وإسماعيل لعبادة الله الواحد القهار ملؤوها أصناما وتماثيل، فكان 360 صنما في هذه الكعبة المكرمة. وقد ملأت الدنيا بالشر والفساد، ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس، فعندئذ رحمه الله هذه الإنسانية وبعث لها نبيا. يا أصدقائي، إن رسولنا الأكرم بعث في مكة، إنه دعا إلى الفلاح والنجاة، دعا إلى عبادة الله الذي خلق السماوات والأرض، دعا إلى عبادة الله الذي خلق الإنسان وفضله تفضيلا، دعا إلى كلمة لا إله إلا الله. إنه خالف الذين يعبدون الأشجار، فصار الناس أعداء، صاروا مخالفين، صاروا معاندين. إنهم عذبوا محمدا وأصحابه، عذبوا الذين أسلموا، عذبوا الذين توحدوا، وآذوهم أشد الإيذاء، وسبوهم وشتموهم وخالفوهم كل المخالفة، وقطعوا العلاقات، فعيل صبرهم وأمروا بالهجرة. يا أحبائي وأصدقائي، لكن الله تبارك وتعالى قد وعد الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا، ووعد لهم بالفتح والغلبة. ألا إن حزب الله هم الغالبون. فغلب الرسول والذين آمنوا معه وعادوا إلى وطنهم فاتحين غالبين، فالكفار تزلزلوا والمشركون غلبهم الخوف. إنهم أيقنوا بأنهم يقتلون بأيدي محمد، إنهم أيقنوا بالانتقام من أصحاب محمد، إنهم أيقنوا بأن لا يمكن لهم النجاة والمناص وهم ينفون من أوطانهم. يا سادتي وزملائي، إن هذا النبي لم يجئ في هذه الدنيا لينتقم، لم يجئ ليظلم، لم يجئ ليتكبر، لم يجئ ليسلك على مسلك الحكام، لم يجئ ليمشي على طريق الأمراء. إنه جاء ليعفو، جاء ليصفح، جاء ليبعد الظلم والجور، الثأر والانتقام. إنه جاء لنشر الأخلاق الفاضلة والأوصاف الحميدة. إنه جاء ليكون رحمة للعالمين. يا أحبائي، فكيف يرجى من هذا النبي أن ينتقم من الأعداء؟ بل يرجى منه أن يعفو ويصفح، أن يتجاوز الزلات ويسامحه، فإنه عفا عمن ظلم وجار، عمن طغى وبغى، عمن تكبر وتجبر، عمن خالف وعاند. فأعلن هذا الإعلان بعدما فتح مكة غالبا وفاتحا: لا تثريب عليكم اليوم، لا تثريب عليكم اليوم. وقال: من دخل المسجد الحرام فهو آمن، من دخل بيت أبي سفيان فهو آمن، من أغلق بابه فهو آمن. وأعلن: اليوم يوم المرحمة، اليوم يوم المرحمة، اذهبوا وأنتم الطلقاء. يا أحبائي، في هذا الزمان بعض الأعداء بأنهم يعترضون على النبي الرحمة، فيقولون إنه قاتل وحارب حروبا كثيرة، فقتل كثيرا من الناس بهذه الطريقة، أنهم يفسدون وينشرون
بهذه الطريقة أنهم يفسدون وينشرون مساوي الظنون لتشوه صورة الإسلام، فعلينا أن نخبر الناس حقيقة الإسلام فلا يقعوا في مكرهم وفريستهم. أكتفي بهذه الكلمات.